رجعت لكم باقوى عرض للموديلات ال headpiece الذهبيه. هذا موديل عندكم كله على 50,000، التوصيل مجاني كل محافظات العراق. باع الديزاينات، شيء احلى من شيء. باع الايتمات، تصاميم فد شي بداعه. We rise and we fall. وهذا هماتين عندكم Don't we have it all? طلاء بمي الذهب، زارجون نقي، اعلى فئه. هذا عندكم هنا، ناوش لي هذول، اعطيني قرب لي. هذا عندكم، هذا الكثيف ب100، كان كله عرض خاص. خربط الشعر مالتها. وهذا عندنا موديلات يشتغل هيك ويشتغل هيك، وهذا عندكم هيك وهيك، وهذا هماتين على القصة ويشتغل عندكم شكل تاج. موقع اكسسوارات سيف، حي الجامعة، داخل الجامعة مول.